السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد معنا في الفيديو الخامس، الحلقه الخامسه من الدروس التسويقيه. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا بسكوي رولي دونك اللي كيتكون من جينواز نوار، وغادي نشوفوا كريم بور وبالكاناش ان شاء الله باذن الله. دونك غادي ندوزو نصوبوا الجينواز ديالنا اللي غنحتاجوا فيها 8 ديال البيضات ديجا درناهم في لا كيف ديالنا دونك باش نمونطيوها في البواتور. عندنا 250 غرام ديال السكر سمول، 250 غرام ديال سنيده، وعندنا 200 غرام ديال الدقيق و50 غرام ديال غبره ديال الكاكاو. دونك 200 غرام ديال لا فارين و 50 غرام ديال بودر دو كاكاو. لو توتال خصو يعطينا 250. دونك نبداو على بركه الله. الباتور ديالنا نمونطيو الجينواز. دونك كيف ما سبق لنا ديجا دوينا على لاباط جينواز، دو بريفيرونس البيض ديالنا خاص يكون يعني طومبيري، خصنا نخرجوه من الثلاجه واحد الساعه المكانه قبل ما نخدموا به، اولا كنديروا واحد الباماري اللي لا طومبيراتور ديالو ما خاصهاش تفوت لينا 50 55 باش ما نطيحوش في لا كواغيلاسيون دي زو، دونك باش ما يطيب ليناش. دونك ملي تنشوفوا البيض ديالنا ولنا اون سول اباراي، دونك اون سول ماس، كنحاولوا نزيدوا السكر سمول ديالنا اون بلوي. بيان سور باش نعرفوا الجينواز اولا لاباري ديالها واجده ولا لا، قلنا جوج ديال الحوايج. اول حاجه لا كولور كيتبدل، ثاني حاجه دونك كدير لنا داك لو غيبون اولا لو بيك. بيان سور درجه الحراره اللي كنطيبوا فيها الجينواز 180 درجه الحراره لمده ديال 10 ديال الدقائق. بالنسبه للبسكوي غولي نقدروا نخدموا بجينواز نوار، نقدروا نخدموا بجينواز بلون. دونك الا كنا غنستعملوا جينواز بيضاء غادي نستعملوا ولا غادي نحتاجوا 250 غرام ديال الدقيق. دونك لا كونتيتي ديال الكاكاو تنحيدوها وتنعوضوها بلا فارين. غادي نشوفوا الجينواز ديالنا واش دارت لو بيك ولا مازال. دونك نزيدوها واحد شويه. بيان سور ملي غنصاوبوا الجينواز ديالنا غادي ندوزو نصاوبوا كريم بور. دونك كريم بور كاين 5 ديال الطرق باش كنصاوبوا لا كريم بور ديالنا. كاينه فاصون سوكر كوي، فاصون جينواز، فاصون كريم انجليز، فاصون ميرانغ ايطاليان وفاصون ميرانغ سويس. مي ما شاء الله غنصاوبوها فاصون سوكر كوي، سافو دير غادي نطيبوا السكر والماء ديالنا دونك طومبيراتور 121 دوغري 121 درجه الحراره، اولا كيف ما تنسموها بلو تيرم يعني ديال لي بروفيسيونيل دونك بتي بولي. كنزيدوها على لي جون دوف دونك باش كنحسوا على واحد لاباراي كتسمى اباراي بومب. من بعد كنزيدوا عليها الزبده اون بوتي دي. بيان سور الزبده نفس القضيه حتى هي خصنا نخرجوها من الثلاجه قبل دونك باش تكون لا طومبيراتور ديالها في واحد لا طومبيراتور امبيونت اللي كاينه عندنا في لاتولي. ابخي كنعطيوها البارفان اللي بغينا. دونك حنايا غادي نسموها بشويه ديال الشكلاط، كيف ما تقدروا ديروا كافي تقدروا ديروا اي بارفان. بالنسبه لكريم بور كيف ما كتعرفوا لا كريم بور كتجي شويه ثقيله في الماكله ديالها، دونك الا ما درنا لهاش واحد لو بارفان اللي غادي يهرس داك اللوغو ديال الزبده دونك كتجي شويه ثقيله. دونك فوالا جينواز ديالنا اولا لاباراي جينواز تقريبا موجوده.
دونك غادي نزيدو لا فارين ديالنا. دونك دائما لا فارين كيف ما قلنا اون كوب كنحافظوا على لو فوليوم اللي حصلنا عليه. دونك باش نحافظوا عليه سباتول دونك خصنا نبداو يعني نقلبوها بيدينا وكنحاولوا ندخلوا الدقيق ديالنا لاباراي بلا ما نطيحوا لو فوليوم اللي حصلنا عليه. دونك لاباري ديالنا واجده، غادي نيطاليوها في بلاك لا كويسون 180 درجه الحراره 10 ديال الدقائق. دونك غادي نطلقوها ونديروها طيب وندوزو نشوفوا لا كريم بور مجموعين ان شاء الله. دونك من بعد ما طلقنا الجينواز ديالنا، دونك المقادير اللي عطيتكم كيف ما كتشوف معايا كيتسعوا لواحد اون بلاك اللي الطول ديالها العرض ديالها 60 سنتيم على 40 سنتيم. بيان سور في ديوركم تقدروا تستعملوا نص ديال المقادير بحال الا كان عندكم يعني الفران او الطاول ديال الفران دونك صغار، تقدروا تستعملوا النص ديال المقادير. دونك كيف ما عودناكم دائما الجينواز انا كنفضل انني ما نخليهاش يعني نوتر، كنحاول ما امكن نزيد عليها بعض التعديلات دونك باش نحصلوا دائما على شي حاجه اللي هي كروكون. دونك غادي نخدموا بلي بيبيت شوكولا كيف ما تقدروا ديروا في ديوركم لي زاموندي فيلي، تقدروا ديروا دونك اي حاجه اللي ممكن تساهم في التقرمشه او لي بايتي فيتين. دونك لوبجيكتيف هنايا غير باش يعطينا داك شي حاجه اللي كروكون، شي حاجه اللي مقرمشه. نعاودوا نذكروا بلي زاستيوس ديال لاباطا جينواز دونك فين تقدر طيح لينا اولا تخسر لاباطا جينواز. دونك ثلاثه ديال الحوايج، الحاجه الاولى في لومو فاش كنبغي نزيد لا فارين، ليطاب الثانيه اولا الحاجه الثانيه لومو فاش كان ايطالي دونك العجينه ديالي بيان سور لا بقيت كان ايطاليها بزاف بسباتول، هذاك اللي هو كله اللي حصلنا عليه في الاول، هذاك لو فوليوم كله اللي حصلنا عليه في الاول يقدر يطيح. لاسيس الثالث او مون دو كويسون او لا كور دو كويسون، يعني لا حلينا عليها الفران بيان سور تقدر طيح. علاش؟ لان لوغمونطاسيون دو فوليوم ديال لاباط جينواز ولا كيف ما نقول بالعربيه ارتفاع الحجم ديال العجينه ديال الجينواز كيبازي على البيض. دونك البيض الا دخلنا ليه الهواء كيعطينا لو فوليوم، بيان سور الا حلينا الفران او درنا شي حركه ماشي هذيك تقدر هذاك لو فوليوم كله يطيح لنا وغادي تخسر لنا الجينواز ديالنا.
دونك فوالا الجينواز ها هي واجده. دونك غادي ندخلوها طيب درجه الحراره 180 10 ديال الدقائق، ومن بعد غادي نخرجوها وندوزوها للمرحله ديال لو غاسيسمون، صافي خاصها تبرد فوق واحد الكريا دونك اون كري. ابخي غادي ندوزو نشوفوا مباشره لا كريم بور ديالنا. بيان سور قبل ما نعمروها بلا كريم بور خاصنا ضروري نفزقوا الجينواز ديالنا بواحد لو سيرو اللي غادي نصوبوه يعني كيف ما شفنا في الحلقه الرابعه صوبنا اباز ديال كاكاو. دونك ندوزو نطيبوها ونرجعوا نشوفوا ان شاء الله مجموعين لا كريم بور. دونك دابا ندوزو نشوفوا لا كريم بور ديالنا اللي غنحتاجوا فيها 200 غرام ديال الزبده، غنحتاجوا سيرو 150 غرام سكر سمول، 50 غرام ديال الماء، ونحتاجوا 5 ديال لي جون دوف. بالنسبه للطريقه اللي غادي نصوبها على كريم بور اليوم لي فاسون سكر كوي. ديجا شرحنا لي 5 فاسون دو كريم بور، كاينين 5 ديال الانواع اولا 5 ديال الطرق باش نحصلوا على كريم بور. دونك كاينه فاسون سكر كوي، فاسون مورينغ ايطاليان، فاسون مورينغ سويس، فاسون جينواز اي فاسون كريم انجليز. حنا نصاوبوا اليوم فاسون سكر كوي. دونك غادي نديروا السكر ديالنا يطيب درجه الحراره 121 اولا كيف ما تسموه بتي بولي. ابخي غادي نزيدوا على لي جون دوف باش نحصلوا على اباراي بومب. كنخلوا لاباراي تمونطنا مزيان، منين كتبرد لنا لا باسين لا ريفروديسمون توتال ديالها كنزيدوا الزبده اون بوتي دي. دونك حتى كنحصلوا على واحد لا كريم اللي هي هوموجين وليس. ابخي عاد ندوزو نشوفوا لا تكنيك دو مونتاج. دونك نديروا السيرو ديالنا يطيب. بالنسبه لا كويسون ديال السكر نقدروا نستعملوا ان تيرمومتر. دونك تيرمومتر ديال السكر. كمان انا نقدروا نستعملوا اون فورشيت، يعني انا استعملت اليوم الفورشيت باش نوريكم بالضبط لا تكنيك كيفاش نكونتروليو لا كويسون ديال السكر ديالنا. دونك كيف ما كتشوفوا لا طومبيراتور ديال السكر ديالنا بدات كديفلوبا. دونك سا كومونس باغ لي غون بولي. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا بويقات كبار. دونك ملي كنعرفوا راه واش ملي كاد البويقات صغار كيتحولوا لبويقات صغيورين. دونك باش كنكونترول لا كويسون كيف ما قلنا ان تيرمومتر ديال السكر، يعني واحد الميزان ديال درجه الحراره ديال السكر خاص تسيني تماركا فيه 121 درجه الحراره، اولا كيف ما قلنا فورشيت. دونك الفورشيت هو لو بلو براتيك. كاين اوتر ميثود اللي كنديروا واحد الباسينه فيها شويه ديال الماء دونك تنشوفوا السكر واش تكركب، ولكن في يدينا ولكن كتكون مريسكيه واحد شويه. دونك هنايا تنحاول نغطس الفورشيت ديالي. دونك غير كنسوفلي عليها، الا عطاتني واحد بواقه يعني واحد الفقاعه صغيره كنعرفوا راه واجد. دونك كيف ما كتشوفوا معايا مازال. اهم مرحله بالنسبه لكريم بور هي هذه المرحله ديال لا كويسون ديال السكر، لان الا فوتنا درجه الحراره بيان سور بريباراسيون غادي غتخسر لينا. الا درنا السكر او استعملناه قبل ما توصل لينا لا طومبيراتور اللي حنا بغيناها بيان سور لاباري تقدر تخسر لينا حتى هي. هذا علاش دونك السكر خاصنا ان تيرمومتر دونك باش يعطينا لا طومبيراتور اكزاكت. دونك ملي كيقرب لنا السكر ديالنا يوصل لا طومبيراتور اللي بغينا كنحاولوا نخدموا الباتور ديالنا. فوالا دونك السكر واجد. هنايا كنفيرسيو السكر كنقولوا انكوربوري لو سكر اون فيلي، سا فو دير خيط واحد. كنمشيو معاه بشويه دقه دقه حتى كيتسالى لنا السكر كله. دونك بيان سور الا خصنا الباسينه ديالنا كنلقاوها سخونه بزاف دونك كنخليو لاباري ديالنا كتموطا مزيان حتى كتبرد لنا لاباسين ديالنا، عاد كنزيدو الزبده. بالنسبه للزبده دو بريفيرونس تكون فواحد لا طومبيراتور اللي هي امبيونت، يعني ما تكونش قاصحه بزاف. دونك باش نحاولوا نتحكموا فيها في الباطور تادابطانا مع لاباراي بومب ديالنا اللي صوبنا. دونك من الاحسن كنخدموها واحد شويه.
باش كنعرفوا لا باسين ديالنا بردات ولا لا. دونك خاصها ترجع على الطومبيراتور العاديه الاصليه ديالك اللي كانت فيها. دونك من بعد ما وجدتنا لاباري بوم ديالنا، دونك الزبده هي وجدناها. دونك دابا غادي نزيدو الزبده ديالنا. دونك مورسو بمورسو حتى نحصلو على واحد الخليط متجانس. بيان سيغ غادي ندوزو داك الساعات نزيدو لها البارفان. دونك هنا غادي نديرو لها الشكلاط، غنزيدو لها شويه ديال الكناش دونك باش تعطينا كريم بور شوكولا. وغادي نصاوبو لا بيش نويل ديالنا، اولا كاين اللي كيقول لها البسكوي غولي. دونك فوالا لا كريم بور ديالنا، لا كريم بور ديالنا واجده. دونك غادي نضيفوا ليها واحد شويه ديال الكاناش. دونك نرجعوا نشوفوا معكم لا تكنيك دو مونتاج. دونك دابا غادي ندوزو نزيدو الكاناش ديالنا اللي ديجا عندنا واجد. الكاناش كيف ما سبق قلت ليا شرت ليه نفس الكاناش اللي درناه في الفيديو ديال لا طارت شوكولا. دونك فقط باش نحصلوا على واحد لا كريم بور شوكولا. دونك يقدر يكون تساؤل عندكم شحال الكميه ديال الكاناش. دونك تنجاوب ان الكاناش هنايا نقدروا ما نعبروش. دونك يكفي اننا نتحكموا في لا كولور مع لوغو اللي بغينا. دونك فوالا دابا عندنا حصلنا على واحد لا كريم كريم بور شوكولا. بيان سور صاوبنا على كريم بور هي الاولانيه، زدنا ليها الكاناش. دونك غادي ندوزو دابا نشوفوا الجينواز ديالنا. دونك بيان سور ملي كتبرد كنحاولوا نقسموها على جوج اولا كنحاولوا نفونسيوها كيف ما بغينا. حنا غادي نقسموها على جوج باش نصاوبوا لا موتي ديال يعني لي ميزور اللي عطيناكم في الاول 60 على 40 نصاوبوا النص ديالها. دونك غادي نامبيبيوها بلو سيرو. ابري غادي نشوفوا لا تكنيك كيفاش نيطاليو لا كريم ديالنا وكيفاش نروليو لا كريم ديالنا بلا ما تهرسنا ان شاء الله. دونك كيف ما شفتوا معنا الجينواز ديالنا بردات. دونك كنحاولوا نفزقوها بلو سيرو. دونك دائما السيرو لان عندنا جينواز نوار غادي نديروا لها سيرو بالكاكاو. بيان سور جينوازا قبل ما نخدموا بها خصنا ضروري نحيدوا لها البابي كويسون وتنقلبوه. يعني الجهه اللي كانت لاصقه لنا على الجينواز هي اللي كتولي لنا الارض، والجهه اللي كانت نقيه هي اللي كتكون لاصقه اللي كنرجعوها تلصقنا على الجينواز. دونك باش ما نخسروهاش. بالنسبه للتوجيه دائما كيف ما شفنا في لا فوري نوار دونك ما تنسقيوهاش بزاف.
فوالا. دونك تنحاولوا نخدموا لا كريمبور ديالنا اللي درنا ليها شوكولا، يعني زدنا ليها شويه ديال الكاناش باش ولات لنا كريمبور شوكولا. ونبداو على بركه الله. نحاولوا نديروا واحد الكوش تري فين. بسم الله. دونك مع الممارسه ان شاء الله يعني تقدروا تروليوها بحال هكا. دونك منين يعني الواحد اللي اول مره غادي يجرب هاد الجينواز، دونك نعطيكم واحد لاستيس. كنحاولوا نقطعوا واحد اون بتيت بوند، الباندا صغيره. دونك هاد الباندا هادي اللي كنقطع كنعاود نركبها هي نيت الفوق صافي. دونك باش تعطينا لو فوليوم. ابخي دائما تنحاولوا نديروا شي حاجه اللي هي كروكون، دونك حتى في الماكله باش ما تكونش ممله. فوالا بسم الله. دونك تنحط لها لا باز ديالها وتنبقى ماشي معها شويه بشويه. دونك كيف ما تشوف معايا هاد لابارتي ديال البابي كويسون اللي كتشوفوها من نقطه بالكحل، دونك هي اللي كانت لاصقه الجينواز بيان سور حيدناها، وهاد لابارتي اللي ليس هي اللي حطينا الجينواز. دونك باش ما تعاودش تلصق لينا، دونك غادي نخليوها في الثلاجه تستراح واحد نص ساعه ديال المكانه بما تبدا تشد لو كور ديالها في بيان سور في درجه الحراره دونك ناقص 18 كنهضر على لا كونجيلاتور. ابخي غادي نرجعوا نخرجوها نديروا لها واحد شويه ديال السيرو دونك من برا ونفينيوها نعطيوها الشكل النهائي ديال لا بيش نوي. دونك من بعد ما خلينا لا بيش ديالنا في الثلاجه دونك بردات واحد شويه، دونك غادي ندوزو دابا المرحله النهائيه. دونك تنعاودو نسقيوها. بسم الله. بالنسبه لا كريم بور ماشي بالضبط يعني نديرو لها شوكولا، نقدروا نستعملوها كافي حتى هي كتجي رائعه. كيف ما كاين ديجا ان اونترومي باز ديال الكافي وكريم بور اللي كيتسمى لنا موكا، فيه بات جينواز بلون كريم بور كافي مع لي زامون ديفيلي.
دونك الا حبسنا في هذا لو ستاد هذا لا بيشنوي ديالنا واجده، يكفي اننا نفينيو ليها الجناب كيف ما نقدروا نعطيوها واحد الجماليه. دونك نقدروا نستعملوا الفورشيت ديالنا. دونك تاخذوا الفورشيت بهذه الطريقه هذه بحال شي ستيلو. دونك تنعطيوها الجدع ديال الشجره، دونك الزخرفه اللي كاينه في الجدع ديال الشجره. فوالا دونك لا بيش ديالنا هي هذه واجده، غيبقى لنا غير التزيين. فوالا دونك دابا غادي ندوزو للمرحله ديال لا فينيسيون. دونك بيان سور باش يكون عندنا واحد التقديم اللي هو يعني زوين وعاطي واحد الجماليه. دونك كيف ما قطعنا بتي مورسو هنايا غادي نقطعو دوزيام مورسو. فوالا دونك نقدروا نزوقوا اي حاجه. دونك هنا غادي نحتاجو 3 ديال الحبات ديال لي سوريز جوست بور لا ديكوراسيون. فوالا اوكا دونك لا بيش ديالنا كتكون واجده. نتمنى الحلقه ديال اليوم تكون كانت خفيفه الظل عليكم. دونك نعاودوا نذكروا بالمكونات ديال لا بيش نويل ديالنا اللي استعملنا فيها من بات جينواز نوار. صابنا كريم بور باردون، صابنا كريم بور كيف ما ديجا شرنا فاصون سكر كوي. ابري زدنا ليها واحد شويه ديال الكناش باش عطاتنا كريم بور شوكولا. دونك شفنا لا تكنيك ديال لا بات جينواز لا كويسون ديالها اللي هي 180 10 ديال الدقائق 180 درجه الحراره 10 ديال الدقائق. درنا بيان سور واحد لو سيرو دونك في التوجيهات بجوج، يعني منين كانت مسرحه وزدنا ليها لا كريم بور ومنين روليناها خليناها تستراح واحد ثلث ساعه في الثلاجه باش لا كريم بور تشد راسها. دونك و ابري عطينا هاد الفينيسيون هذا. نتمنى تكون الحلقه ديال اليوم نالت الاعجاب ديالكم. انتظرونا في الحلقه الجايه ان شاء الله.